اليوم 22 برمضان، تعبت من قد ما يوميا أطبخ، فقررت اليوم نطلب الفطور من برا. طلبت منهم a Swiss mushroom burger و caramelized onion، اثنينهن حجمهن large، وهم طلبت sandwich wrap دجاج حجمه أيضا large، وهم طلبت ريزو دجاج original، وطلبت بوب كورن دجاج. هذا البوب كورن دجاج التغليف مالته كلش عجبني، تجي وياه كمية مهولة من الصوصات. فبصراحة كلش انصدمت من هذا المطعم، أول مرة أعرف بيه وانصدمت من جودة المواد اللي يقدمها. sandwich wrap الدجاج طعمها يجنن، والصوصات أبد ما ضايقة، هيك صوصات طيبة وجودتها عالية. البوب كورن دجاج طعمه كلش طيب وكميته هواية. أما البرجر فاللي بالمشروم طعمه يجنن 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 وما يشبع منه. جودة اللحم وجودة الصمون وجودة الجبن كلش عالية، راح أرجع أطلب منهم هذا البرجر بالذات.